طيب السلام عليكم، مساء الخير. كيف اخباركم؟ ان شاء الله طيبين. كيف احوالكم الناس اللي في اللايف ور اللايف؟ السلام عليكم الناس اللي في البيوت. كيف اخباركم امهاتنا وابائنا؟ كيف احوالكم؟ ان شاء الله طيبين. اخواننا واخواتنا، ابنائنا وبناتنا، ان شاء الله انتم طيبين. وكيف مع رمضان؟ نسال الله ان يتقبل الدعاء، ونسال الله ان يتقبل الصيام، ونسال الله ان يتقبل الصلاه، ونسال الله ان يتقبل صالح اعمالكم يا رب العالمين، ويجزي الامه بها خير، ويجزي الشعب السوداني بها خير، ويجزي القوات المسلحه بها خير، انه دعواتكم تستجاب يا رب العالمين. كيف احوالكم كلكم؟ ان شاء الله طيبين. هناك مجلس سيادة السلام عليكم، مجلس وزراء السلام عليكم، سادة الولاة، السادة المقاومة الشعبية، إدارات أهلية، كيف أخباركم؟ إن شاء الله طيبين. الناس اللي في الميدان، والناس اللي راجعين الميدان، والناس اللي برا الميدان، كيف أحوالكم؟ إن شاء الله أنتم كويسين. وأضيف ليها كمان سودانير ومطار الخرطوم، كيف أحوالكم؟ سودانير كابتن مازن، إن شاء الله أنت كويس. العلاقات العامة، كيف أحوالكم؟ إن شاء الله طيبين. وتحية برضو لسفارات والبعثات الدبلوماسية، وتحية سفارتنا في القاهرة، وسيروا رحلات العائدين والناس أصحاب إنه الناس اللي عندهم ظروف فبدأت الرحلات تحسي إلى قرابة 400 نفر عندهم إشكالات قانونية في السجون وفي كده، وكنا نحشم إنه الحكومة ترجعهم ببساط، لكن إن شاء الله عز وجل إنه يرجعوا بطيران وبطريقة محترمة، ويرجعوا بلادهم ووفقوا أوضاعهم إن شاء الله. وعشان ما تسمعوا تهويل الحاجات، هو كله 400 حالة وتحت إشراف الدولة وبتنسيق مع الحكومة المصرية. الأمور ماشية طيبة الحمد لله، وبدأ الجسر بتاع العودة ممكن أمس أو ألمس. ونشكر برضو رجال الأعمال اللي ساهموا في العملية دي وتبرعوا بتكلفة الطيران وكده. وبرضو بنشكر سودانير، ما زالت هي شريك أساسي في كل القضايا الوطنية. حسي الترتيبات برضو معهم، وقدموا عرض كويس جدا، وحيكون مستمر مساهمة في العودة الطبيعية. ونحيي برضو السيد السفير عدوي، ونحيي طاقم السفارة ديل. أنا ما أعرف هم مظلومين إعلاميا. الناس دائما بيتكلموا عن السفارة وعن السفير وعن البعثة، فدائما بيتكلموا الناس اللي شغالين، واضح إنه قدامكم ناس شغالين. حجم السفارة الجديد، الإجراءات، التنسيق، العدد المهول جدا من السودانيين برضو بيتلقوا كل الخدمات، وبرضو المشاكل اللي احنا بنواجهها. فأنا شايف هي بس في قصور إعلامي، لكن إن شاء الله كله قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنين. انتوا الناس بتشوف. حس ده إنجاز كويس سريع بدون لكلكة. احنا حنمشي بعديه طوالي في الإنجاز الثاني، نشوف بتنسيق برضو مع السفارة في مصر موضوع العالقين في ليبيا، فالناس إن شاء الله تستبشر خير. بنتكلم كنا عن الانفجار السكاني، قلنا انه الناس حترجع كده بصورة، الناس حتتخلع. سبحان الله، يشاء الله عز وجل انه الناس كانت بترتب لبعد رمضان. بقت المنافسة حادة. حس حيرجعوا بعد رمضان ناس مصر بالبر او بالطيران ساعة ساعتين يكون في الخرطوم، ولا ناس السعودية، ولا ناس الامارات، ولا ناس الخليج. حيرجعوا منه اول. الحيجوا ينزلوا السوق وينزلوا الاستثمارات والجامعات. ما هو الوضع ما مستقر وما ماشي مستقر. والحادي موضوع ده ما تجي بكره الصباح تقول صرفة حرض وعمل الحرب، والحرب ده عملوها كيزان. شفت انت؟ ما قلنا لك حاجتين: كتب عليكم القتال. لو شايف لك اله تاني غير الله عز وجل، تنزه الله وتعالى عن التشبيه والتمثيل، فشوف الله اللي خلقنا قال لنا كتب عليكم الموت الذي تفرون منه. دي الحاجتين ما في طريقة. والله يا اخي البرهان ومعاه الكيزان وناس صرفة اشعلوا الحرب في السودان وفي الامارات. برضو عملناه هنا برضو. تصوم تقدر تقعد مخلد. تقدر تقعد مخلد ولو خلدناك هسه قلنا لك اقعد كده ورينا انت اهميتك للبشرية شنو، بتعمل شنو للبشرية عشان انت ما دار تموت وتفتش في السماعة. لا حتصادم. انت ما قلت لك انت ما اعز على الله من الذين يبتلون الان في العزة وفي غزة، المسؤولين من حماية الارض المقدسة بدماء وباطفال اجيال وراء اجيال. انت ما اعز على الله منهم. هيبتلي كتب عليكم، ما عندك سكة. هذا اللي بيحصل في قطر ده احنا عندنا بيه علاقة. دارتي ترماه في صرفة عشان هو قال الاستنفار، عشان داير يرجعوا للسلطة تاني، عشان صرفة عشان البرهان، عشان باعوا. جاتك في عمانها، عمان ذات اتضربت. رايك شنو انت؟ السعودية ذات اتضربت. رايك شنو؟ كتب عليكم القتال، لازم تواجه.
احنا ناس لا للحرب، ما انت لا للحرب يقولها في الامارات هسه، بس تخليه غالي جدا. احنا ذاته معاك، احنا ذاته معاك. اجيب في دبي في نص الشارع، اجيب جنب اقول لا للحرب، اجيب في المطار. لكن تتلموا في جاليه يقعدوا مع بعض كده، يقوم يقول لك احنا لا للحرب واحنا واقفين. لا، هو الكلام ده طبعا احنا برضه مقدرين ظرفك، ورسالتك دي ما لنا، رسالتك للامارات، خلي الامارات تقيمها، احنا ما شايفينكم يعني، ورسالتك دي ما بتعني لنا حاجه. احنا مع الامارات مليكه وبنزات. يا اخوي اسمع، يا ديك دبي قاعدين يبلوا فيها، محل الدانه دي تقع مش اصور هناك واقف يقولوا احنا والله في امان ولا للحرب. ده موضوع بيخصك، ما بيننا حاجه ولا. كتب عليكم القتال، ما عندك حل، وهو كره لكم، ما كنا بنريد ولا في بريدوا، لكن لانك انت دعاليت على سنن كونيه وخطيت نفسك في كرسي عادي، وانك انت انا ممكن اشارك الربش ديل هسه جاتك في حتتك محل تمشي ما تمشي ما تعرف، بقيتوا تدسولا في البدرومات، تدسولا في الباركينات يا يمه. الناس هنا قاعده في مدرمان، والله في السوق الدهنه دي مدوره، انتوا ما عندنا بدرومات ولا عندنا باركينات. الناس دي قاعده في السوق في 6 شهور، دهنه بتقع جاي بيولعوا قهوتهم والله. ناس بقيتوا تدسولا تحت يا يمه، ترقدوا لا في الواطه. هسه الناس راقده في بيوتها، في بيوت الحرب شغاله، بتطلع الصباح بتمشي شغلتك وتجي راجع، والدانه مدوره والحرب شغاله والدبابات وحصار والله. هسه شايلين المويه في الباغات والواحد يشيل له، قال لك ما يخف حمله بطانيه او ملايه، اثنين ما بتخش بين ومناديلك في يدك، انت تتصرف في مناديلك دي بعد، دي حمامك وتتمسح بيها. الناس قاعده والله، الحرب شغاله، الناس بيطلعوا وبيمشوا الشماليه وبيجوا راجعين، يقول لك ما عجبتنا، وينزحوا من الشماليه تاني يجوا راجعين. والله كنا قاعدين في سنار، هو الدانات ولا المسيرات بتاع السنار، تتخيل ما بيرسلوا الانتحاريه دي، فيعني افضل من بتاعتها مرويتي كمان. يجيك مسيره استراتيجيه، نرجع يا اخوانا، ما في ضرب شغال، لا بنمشي بنجازف، انت بس قول يا الله بس، ما الله في كل الاحوال. لا شايف قالوا مدني يا اخوانا، مدني ما رجعت، لا قالوا رجع يا سعادتك، لسه ما رجعت الكوبري لسه، واحنا بيجاي كوبري بيكو. لا ما خلاص الناس عشان نخش اول حاجه، الناس تخش طوالي خلاص زينا ذاته يا اخي. طب انتظروا، الدانات مش شغاله 57، الدعم السريع ده ما شغال، محاصر الجزيره، اصبر شوي. لا ما محتاج، قال الدانه دي ما بتقع كده، قالوا ما بس 7 متر، بس 7 متر شنو بتقتلك، اصبر. لا هسه قاعدين بيتجاروا في المطارات ويصرخوا، بتكركر لمنو انت قاعدين تكركر لمنو؟ مين اللي بيسمع كوري يعني؟ تسمع في المطار صريخ، في ابراج دبي صريخ، في قطر صريخ، بيصرخوا لمنو انتوا؟ احنا قاعدين تصرخوا، قاعدين نصرخ، تقول شو بلبس امك ميتينك ذاته فرتقه، دبلو يا سعادتك، دي مسيره دقه، دبلو ود العزبه، دبلو ضربونا بالنووي. احنا ما عندنا الكلام ده يا حجه. ما ده الرئيس بتاعنا قاعد زهجان كده يتفرج. الملاحظه في المسيرات دول ما قاعدين يدبلوا يا سعادتك، هو قاعد في كرري، وكرري بيركبوا فيها اصلا، هو قال ما قاعد يدبلوا. طوال احنا عملناها اغنيه، ناس القلعه غنتها، بقى شعار، بقى هاشتاج اسمه دبليو. حاجه هم بيضربونا والناس شايفين المسيره، هاي دي مسيره، هاي ركبها، هي المسيره جايه استراتيجيه فكات دعم السريع، ودول هنا ماسكين بالله وقعد دبليو. ده جوا احنا قاعدين المسيرات، الحقونا ايران تضربنا بالنووي. مشيتوا المعابر ومشيتوا ناس قاعده، دبله علاه ماشي تقع، دبله داجو فوق، دبله دفاعنا الجوي، دبله. فكتب عليكم القتال وهو كره لكم. فهسه احنا كنا نتكلم عن الانفجار السكاني يا حجه، ويشاء القدير عز وجل انه ربنا يعزنا ويرفع شأن الامه ويحفظ دماء الامه، بانه بسواعد ابناء الشعب السوداني، بقوات، بمؤسسة، برجال اعمالهم، بشركاتهم، احنا برانا وقدرنا نقف. ولا ننكر
انه في ناس ساهموا ووقفوا معانا، وده ما وقت جحود ولا نكران، وقفوا معانا، وقفوا معانا عشان يوروا العالم انه احنا معاهم. اللحظة اللي احنا كنا محتاجين سلاح وذخيرة كان بيجيبوا لنا دقيق زيت، لكن نظام احنا واقفين معاكم. احنا بنحفظ الجميل، بنحفظ الجميل. احنا عندنا تاريخ وارشيف بنحفظ للناس وقفتهم ومواقفهم السياسية. شوف حسي الحصل. عارفين يعملوا شنو؟ عدة وعتاد وسلاح، ما قادرين يسووا حاجة. قال نشجب وندين. تشجب وتدين، انت بتتركب جوا طلقة للآن، طلقة ما تفكها. الإمارات تنتهك، دبي تنتهك، الكويت تنتهك، قطر تنتهك، السعودية تنتهك. ندرس عملية الرد، تدرسها لبتين؟ هذا تدرس لبتين يعني. ما احنا هنا فتحنا استنفار. استنفار انتوا بتقدروا والله بس الله قال انفروا. وينو سلاح وينو؟ ما انتوا جبتوا العدة الجديدة كلها واحنا ما عندنا لا حاجة. احنا ما عندنا لا حاجة. هسه هي نفس آخر مضادات صنعت في الكوكب ثاد او المضادات الامريكية والصينية كانت عند الدعم السريع. وانتوا رميتوها شنو؟ والله رميناها بالمسيرات، بالمسيرات تجميع هنا بتاع جهاد دي، حاجة كده يعني. والله شيء عجيب. وضربتها كيف دي؟ والله ما عارف ذاته. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وانتوا ضربتوا المضاد اللي بيرمي المسيرات ده. اي والله ضربتوا بشنو ده؟ والله هو سيد الفريق وزير الدفاع قال عملنا مسيرة كده ما عارف اسمها سفروج ومشت. والله الله قال وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. دي العدة الحديثة بتاعتهم. ايوه. وتاني عملت والله بالكلاشات. استلمت المدرعات والمصفحات الاماراتيه بشنو؟ كمان كنا بنعملها بالكلاش. نعم بالكلاش والله. بسوي لها شنو؟ احنا دايرين المصفحه دي اصلا. وانا من هنا برسل رسائل لامهات الجنجويد. والله احنا طبعا ولدك ده ما قاعدين نشوفه، فبنبذل اقصى مجهود انه العربيه الراكبه ولدك يا حجه يا دعاميه ما تتخرش. يعني احنا ممكن الجنجويد ديل نعمل لهم لا والله تيجي لاحظت العربات دي ما بتكون فيها خرشه. ممكن نقدم شهداء احنا برضو في سبيل انه العربيه تطلع نظيفه ونستخدمها في معاركنا. ما كان عندنا عده. ايوه صح ولدك احنا ما قاعدين نحسبه. مرات هو بيكون حي وسايق العربيه وبكلاشه لكن بنرجعه برا يعني يسوي لي شنو؟ وده عامي يعني جنجويدي. اكثر حاجه ما عندها قيمه في الدنيا الان الجنجويد يعني. جنجويد زول. anyway فالانفجار السكاني جاي. يلا هجي هنا نخش طوالي في الموضوع. انا جاي اتكلم في حاجتين، في تصريحات ايدي كوهين وفي بيان القوات المسلحة ضد الناجي عبد الله والمجموعة اللي معه. اذا حنحاول طبعا الحاجتين دول حينسفوا اللايف وحيحذفوا الصفحة ذاته كالعادة يعني، فحنجازف. انا يكون من الله اول واضح يعني حاجة اتكلم في شنو عشان سريع نخش في القصة. طيب صدر بيان من القوات المسلحة ونص البيان بيقول نص البيان بيقول المجموعة التي ظهرت في الوسائط وهي ترتدي زيا عسكريا وتهدف لصالح الحرب في الخليج لا تتبع للقوات المسلحة شولة، وسيتم اتخاذ الإجراءات القانونية ضدهم. طبعا في قاعدة بتقول الله قال لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. اصلا ما بيرضوا عنك، قدر ما انت تقدم لهم ما هيرضوا. فانا صياغة البيانات اللي هي فيها نوع من عدم السيادة واستجابة للخارج وخضوع انا ما قاعد اقسمها. واحد، الليلة احنا وصلنا درجة من الوعي كبيرة. اي زول شاف التصريحات بتاعت ناجي عبد الله قال له انت بتتآمر على السودان، انت بتخدم الناس اللي عندهم هدف ضد السودان قاعد تسلمون رقبتنا. ما براو الناجي، ناس كتار ما لاقين فرق في القوات المسلحة.
ما لاقين فرقة في هيكلة القوات المسلحة والشعب السوداني. شغلنا في السليم، وصفونا بإرهاب، وصفونا بغيره، وصفونا في ناس بس بكل اللي بيعملوا. الواحد بيشيل ميكروفونه بيقول للخواجات هاكم دي الحجة واركبوا الشعب السوداني. هو ما بيفرق معه. يعني الناجي ده طبعا يتبع لنظام النظام السابق. احنا ما نتكلم حسي عن تضحيات ناجي، دفاع ناجي، نضال ناجي، ناجي عبد الله في المعركة وفي تحرير الجزيرة. خليه هو تابع لنظام سابق. بيفتكر النظام الحالي ده يعني كان له اثر في اسقاط نظام هو بيواليه ودعمه وضحى عشانه وكده. يعني هو اصلا خدتها للنظام الموجود الان اساسا. صح وحدتنا الحريب ومصالح الامه ومصالح السودان، الناس كلها اصطفت في صف واحد، لكن بيجي مرحله الاستقرار. فناجي بعد ذاك بيجي بيتكلم مع ناجي حيدعم نظام البرهان ولا يجيب نظامه. لو جات انتخابات وجا كده ناجي حيجيب نظامه طبعا. ما والبرهان برضه حيجيب نظام بدعمه، ما داير ديل. ايوه انا معاك في دفاعي من الحته. يعني هسي اللي بيحصل للبرهان من عقوبات في مصلحه ناجي، واللي بيحصل للبرهان من عقوبات في مصلحه عبد الله حمدوك، دي ما داير يدرس عصر. عبد الله حمدوك هو النظام البايد، والناجي هو النظام البايد، نظامين. فاي لو البرهان لسه قالوا بكره الصباح يودوا الجنائيه، الناجي عبد الله حيتبسط ولا ما حيتبسط؟ طبعا حيتبسط. ما هو حيضعف له الزول اللي قدامه ده، بيفتكر انه هو تحالف مع القحاته، هو سبب في الثوره ضده، هو وده فاهم كده. ناجي ده فاهم اي حاجه تجيب لبش للبرهان والسودان والجيش ناجي بيعملها. انا فاهم كده. ما حاخد اي حسن نيه في الموضوع يا ناجي. لا ما في حسن نيه. ناجي مصطفى، ناجي عبد الله ما في حسن نيه. الناجي هو معرف ان شاء الله تنجو يعني. فالزول ده وقف في مجموعه من الناس قال يا اخي والله احنا مع اخواننا قال في ايران، ولو الناس دي عملوا انزال بري فاحنا حنمشي ندعمهم. الكلام ده انت كسوداني عندك مشكله معه في شنو؟ كيف عندي معه مشكله في شنو؟ ما هو ده الزول ده حسي طلع واحد في زول في السودان ده بيقول لا للحرب جوا، وفي زول بيطلع بيقول للرئيس راسه عديل اطلع وري الناس. ومش كده وبس، يعني بيتطاول على السياده. هو كان يتطاول على البرهان براوه، البرهان براحته. هم بيطاول على رمز السياده، البرهان ما بيسالهم. ومش كده وبس، يعني واحد من الصحفيين اللي تطاول على رئيس مجلس السياده ده وقال له اطلع وري الناس، ولا في بيان صحفي وبتاع هيطلع كده ذاته في نفس الفندق في قطر عمل لقاء مع وزير خارجيه البرهان عشان تعرف بس منو البلد دي مدويره منو ذاته. احنا نجي ننبح وتعبانين ورقنا الناشف. ايوه هم عندهم الناس وعندهم اللوبيات، لكن انت كمان بتفتحوا لهم الباب. يعني ما كانت في مشكله، البرهان هو اللي بيجيب المشكله. هسه الناس قاعده في امان الله من كل مساجد الدنيا دي ومساجد الدنيا دي والناس النظيفه في البلد دي. البرهان مشى المسجد بتاع او المسجد بتاع الزول الداعر ده الما خلى مجموعه وعصابته دي ما هتك من اعراض الناس. هسه دي تتكلم فيه ما بيجي بيقول لك انه الشيخنا ده بيحافظ قران وشيخنا ده امام وشيخنا ده والله يفسر كتاب شنو وفي لا بيجي بيقول لك انت اهلك ما خلوا زول ما هتكوا يرضوا. وانا وريتكم دي البدايه، انا حنظف البلد دي من الناس دي. وهو هسه ما بيقدر يقول حاجه لانه انا حاجي اديكم الملف شغل نظيف قافل مقفل عشان تعرفوا ده مش هو. يعني ما كانت في مشكله اصلا، مشى برا وجابها. هسه احنا دخلنا هو قاعد هسه مبسوط بكشف. هو قاعد الناس بتهتك في اعراض بعض، الناس بتبلغ في بعض، وانت وداك له شنو يعني من مساجد الدنيا والعالمين. مشيت براك جبته. نجي لموضوع الناجي ده. تصريحات الناجي دي فيها شنو يا صرف؟ زول قال هو مع ايران، انت مالك وماله؟ سياسة الدولة الان احنا في حلف مع دول الخليج. يعني احنا هسه صراحه يا اخوان واقفين مع السعوديه عشان نكون العربي واضح. يعني احنا واقفين مع قطر، احنا واقفين مع عمان. الناس دي قبل المعركه بتاعت الخليج الاخيره دي، حرب الخليج الايرانيه دي، الناس دي واقفين معانا في مجلس الامن، واقفين معانا في موقفنا، واقفين معانا في موضوع الشرك. السعوديه دخلت معانا بكله. فلو حصلت غزوه على السعوديه احنا حنقف مع منو يا اخوان؟ حنقف مع السعوديه. دي سياسه الدوله. لما يطلع زول يقوم يقول والله يا اخي احنا مع ايران،
ايران ضد منو؟ لكن يا حبيبنا انت لازم يكون كلامك دبلوماسي ومحسوب، لانه توجه الدوله احنا مع دول الخليج دي، احنا مع دول الخليج. طبعا لا رئيسنا ولا دولتنا ولا انت يا ما في زول في الدنيا بيقدر يدين العدوان على ايران. ما هو ايران كانت قاعده في بيتها في امان الله، في زول ضرب فيها صاروخ، ما شوف الناس دي وفصاحته، ما في زول بيقدر يدين العدوان على ايران. كلهم ادانوا عدوان ايران على الدول الخليج. انتوا اخواننا بيضربون منها يعني دايرين يقعدوا مكتفين يدينهم زي ما انتوا قعدتونا مكتفين شهور، ما تردوا ما تضربوا ما تسووا. زول فك فيه صواريخ قتلوا ليه الرئيس، جا من وين الصاروخ؟ جا من السعوديه، يعني حقعد اتفرج على السعوديه. بعدين هو ما ضرب السعوديه، ضرب القاعده الامريكيه اللي في السعوديه. انت وقت ما دايرك تتضرب خدت قاعده امريكيه ليش؟ ما هم ما دانوا دي. فاحنا سياسه الدوله الان يا الناجي هي مع دول الخليج. انت مشيت لايران دي الاولى، لكن بالقانون هل من حق البرهان يقول لي زول ما تقف مع ايران؟ ما من حقه طبعا. زول داير يطلع يقف مع ايران. المشكله بتجي وين؟ المشكله انه الكلام بتاعه بيتاخد على انه ده سياسه الدوله. طيب احنا موقفنا شنو الواضح؟ احنا مع الخليج ولا مع ايران؟ انت يا برهان مع ناس؟ لما لازم تحدد موقفك عشان نعرف. هسه احنا بيجينا خلاجه، عندنا برضو التزامات وشروط. ايران دي كنت بتجيبوا منها العده صح والمسيرات، الخليج بيوفر لك الحاجه دي، نقطع علاقتنا مع ايران رسمي؟ نمشي نقطعها ولا؟ لان الموضوع اللي حتعملوه في الزول ده حيبقى شاهد ودليل. خلاص انه من الليله عاوز يجيب سيره ايران. السعوديه حتتكفل لنا بالمسيرات، محمد بن سلمان حيتكفل لنا بالدانات، حيتكفل بشاهد بالحاجات دي. ايوه خلاص احنا من بكره يا اخواننا ما عندنا شغله مع الفرس ديل، وانا دي الحياه الدائره اصلا. انا ضد الفرس والشيعه ديل، انا ضدهم تماما، وقاعد اقول اي حاجه منهم ما بتنفعنا وما حننتصر بعدتهم. هسه لكن البرهان ياخذ موقف واضح عشان تاني ما في زول يطلع ماشي في الشارع يكون عارف انه دعمك لايران يعتبر جريمه. ايران عدو من عدو اسرائيل، يعني حسي انتوا بتقبضوا الزول اللي بيقول انا ضد اسرائيل او انا مع الزول ضد اسرائيل، دي بقت جريمه جديده ولا شنو؟ شوف سيدي الرئيس البيان اللي انت كاتبه ده، انا بحاول اكلفت الكلام سريع لانه خايف الله يضرب طبعا. قال المجموعه التي ظهرت في الوسائط وهي ترتدي زيا عسكريا وتهتف لصالح الحرب في الخليج لا تتبع للقوات المسلحه، وسيتم اتخاذ الاجراءات القانونيه ضدهم. السؤال هي ما بتتبع للقوات المسلحه، ايوه ده تاخذ ضدهم اجراءات قانونيه ليش شنو؟ لا ما احنا طبعا انت ما لهم جابوا اسمك قالوا احنا جيش. الناجي ده وقف قال انا ممثل البرهان وممثل المؤسسه العسكريه، زول واقف مع ناس مفاتح تليفون قاعدين يقيفوا قالوا احنا والله موقفكم شنو من الحرب الدايره في الخليج؟ قالوا احنا مع ايران ضد اسرائيل والصهيونيه وامريكا. البرهان قام قال انا حتخذ فيهم اجراءات. تتخذها ليه؟ انت تتخذها ليه؟ دار افهم انت ليه تتخذها؟ وزاره الدفاع والجيش يتخذها ده اخر جرصصه لليهود، ده اخر جرصصه للامريكان. تتخذها انت؟ ده زول مدني قلت الزول ده تابع للقوات المسلحه الناجي. البرهان قال ما تابع. يبقى انت دخلك شنو يا برهان؟ تطلع وزاره الداخليه؟ وين السيد وزير الداخليه؟ مجموعه من المواطنين قفلوا الشارع، احنا قلنا الاعمال دي ممنوعه، ما دارين تجمعات، ما تقول لي ايران ولا اصفهان. ايوه ده وزير الداخليه، ده زول ملكي. انت قلت المجموعه اللي ظهرت دي لا تتبع لوزاره الدفاع وحناخذ ضدهم اجراءات. مالك ومالهم تاخذ ضدهم اجراءات؟ انت ما قلت ما بتدعوا لوزاره الدفاع؟ حاشر روحك مالك يا برهان. دي جرصصه كبيره يا سعادتك. لا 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 بقيت تجرصص. بقيت تجرصص. دي جرصصه يا سعادتك. مالك ومالهم انت؟ مواطنين يتلموا قالوا هم مع ايران، انت حشرك شنو؟ تقول حاخذ ضدهم اجراءات؟ انت الزول اللي هتك وقتل وسوى السبعه وزمته ما اخذت ضد اجراءات؟ ماشي تاخذ اجراءات ضد الزول اللي وقف ضد اسرائيل وامريكا قال انا ما مع اسرائيل وامريكا؟ انت الزول اللي قتل الناس حسي اخذت ضده اجراءات؟ اعتقلت منو انت هسه من البر ديل؟ خلوهم سيبوهم، دارين جوازات بديهم، بس قالوا لك اسرائيل وامريكا طوالي زعلت، طوالي اخذت حمرت كده اخذت لا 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 انا اخذ اجراءات ليه؟ مالك ومال الجرصصه انت؟ زول قال لك ميتين اسرائيل وميتين امريكا، انت حشرك شنو؟ قال لا يتبعون لوزاره الدفاع. وقت ما بيتبع لوزاره الدفاع بتحاسبوا بصفتك شنو؟ يعني العساكر بيحاسبوا المدنيين؟ دي واحد.
اتنين، انت ليه بتتصرفوا تصرفات طفوليه؟ ما تركزوا لما تعملوا الحاجه. اركز. انت الناجي ده ما بتعرفه؟ الناجي ده ما بتعرفه؟ ما لابس الكاكي بتاع القوات المسلحه، لاقاك في شهر سنه 23 ولاقاك هناك في الجزيره ولاقاك في مدني ولابس الكاكي ده، انت ذاتك البرهان، ولاقاك هنا في كرري، ولاقاك لما نطلع قواته بتاعت المجاهدين منهم درمان دي شباب الجزيره يحررها، ولما عملوا كتيبه الطيارين وعملوا انت قاعد تسلحهم. هسه الناجي ده لو طلع لكم الفيديوهات حقه ده، هسه انا بكلم خالد سيدي كاميرا الفيديوهات حقت ناجي ده، نشوف البرهان ده نكروا ليه؟ انت وكده عارف الناجي ده ما كويس، ما تنكروا من زمان، مديهم المساحه يتحرك ليه؟ بيعمل لقاءات وبيعمل معسكرات ليه؟ لما تيجي الطامه الكبرى بتاع فيها ما بتعرفوا. انت حس اول امبارح محمد خير ده، محمد خير ده مستشار كامل ادريس، ما قال قال انا بتواصل مع علي كرتي، مالك ما رفضته؟ مالك ما طلعت له بيان؟ مالك ما طلعت بيان؟ انت محمد خير ده حسي او ده تسجيله قاعد. محمد خير ده مستشار كامل ادريس قال انا متواصل مع علي كرتي. ما هو ده تهمة انه احنا هسه في، انت يا برهان قاعد تجيب لنا الحاجه في حتتنا. شفت انا بشوفك قاعد في الوطن مبسوط بتجيب الكفو فيه، ما كان ترد للزول. انت اردول ده الحسي دار تمسكوا البرلمان ده، اردول ما قال حكومه كامل ادريس 83% منها كيزان، مالك ما سالت اردول؟ مالك ما سجنته؟ مالك ما قلت الكلام بتاع اردول ده نوديه المحكمه نتاكد نشوف في فعلا كيزان ولا ما في حركه اسلاميه ولا ما في؟ ليه ما عملت الحاجه دي؟ اي حته في مرحله ما يا برهان الحاجه اللي بتبل الامه انت معاه. هسه اشرح لي الموضوع ده، اشرح لي الموقف ده. محمد خير ده هو ده هسه قبل اسبوع قال متواصل مع علي كرتي، مستشار رئيس الوزراء متواصل مع علي كرتي، معناه خلاص علي كرتي فعلا مدور حكومتكم. ده مستشار كامل ادريس، ليه ما رفضوا؟ ليه ما طلع بيان؟ ليه ما تبرأتوا من علاقتكم بالحركة الإسلامية؟ وفعلا ما عندكم علاقة، ليه ما قلت الحاجة دي؟ لكن الليلة عشان قال لك إيران إحنا مع إيران وهو مع ضد أمريكا وإسرائيل، تقوم خلاص تتنفر. أنا جيبوا لي أنا بعرض لك لعقوبة. تعرضوا لعقوبة ليه؟ ده يعرضوا وزير الداخلية، ده مسألة بتاعت مدنيين، أنت مدخل فيها الجيش مالك؟ مصعر خدك غضبا لأمريكا وإسرائيل، زعلان كيف تكلم فيهم؟ انت خدك ده ما صعرته غضبا للامه والانتهاكات اللي بتحصل. انت الناجي ده ما شايفه حايل في الجزيره. لو ما يقول لك الفيديوهات دي تقول للناس علني، تقول لهم احنا ما عندنا علاقه بالمجموعه دي، لا انت عندك بقى علاقه المجموعه دي، وبتحضر تخريجهم وبتحضر معسكراتهم وبتسلعهم، والمجموعه دي مسلحه من سنه 2023 جاي تنكر الليله. لو نكرتها انت ما حتجيب لنا الكفوه. لما نسالوك يقول لك نكرت الناجي ليه؟ حتقول شنو يا برهان؟ حتقول انه اسلامي، يقول لك انت ما مشغله معاك، حتقول الناجي ده والله ارهابي، ما كنت مشغله معاك، الناجي ده والله قتل، ما حيقول لك كنت مشغله معاك، ما مشغله فعلا معاك. انت البيان ده ما بصيغه كده، لكن البيان ده الزول اللي كتبه ده ما راقد، انت غير الجرصصه ما بتعرفوا حاجه. تكتب تقول المجموعه دي كانت تتبع للقوات المسلحه، انحرفت في مسارها وبياناتها، سنعرضها للعقوبات العسكريه. اتبناهم ما تنكرون، نكرتك لهم دي ما كفوه. هسه اي فيديو فيه الناجي مع الجيش انا حطلعه عليكم. انت ده ناكر الناجي ليه؟ لانه ارهابي. طيب انت كنت ارهابي من الاول مشغله معاك ليه؟ انت الارهابي بيشغله معاك عشان تجيب لنا عقوبه يعني؟ المهربات القتل وسرقوا سوا تمشي تدي لواء. هسه ده حتحل منها كيف؟ لو جا زنقوك في اللواء اللي اسمه كيكل ده، حتقول كيكل ما يتبع برضه؟ انت ملبسه ملكي، وانت من الاول عامله ليه؟ انت من الاول عامله ليه؟ هسه عشان نيجي نتفادك حتى تمرق من كيكل كيف بعدين؟ ما هو الخواجات حسي رافعين فيه وخدتينه مصنفينه كيكل ده الاتحاد الاوروبي، وعنده جرائم ما في قلب بيقدر ينكرها، مهما عملت له ما حق الناس ما حيتنكر. حيحاسب به وحتيجي تقول كيكل شنو؟ حتنكر كيف بعدين؟ ماشي جايبه مالك انت اصلا. دواعيها شنو الحاجه دي؟ اي خطوه تخطوها لازم تجيبوا لنا كفوه. هسه انا داير افهم انت ناكل الناجي ماله؟ كوز، وانتوا كنت عارفوا كوز فاتح له المعسكرات ليه؟ ارهابي، وكنت عارفوا ارهابي فتحت له وسلحته ليه؟ ما شارك معاك في معارك سنار. دار تنكر الناجي في تحرير مدني، دار تنكر الناجي في حي عبد الله، دار تنكر الناجي في سنار، دار تنكر الناجي ده كل المجاهدين دار تنكر تقول انا ما بعرفه؟ اجيها بنات امي عديل كده؟ لن ترضى يا برهان عنك اليهود ولا النصارى الاثنين. الله لما اقول لك والله ما برضوا عنك.
الجرصص اللي بيسوي فيها ده اقسم بالله ما برضو عنك. الكتب البيان ده انا داير افهم انت داير تصل لشنو؟ طيب بس انت اسي الموقف ده تعمل شنو يا صرفه؟ تكتب بيان انه القوه دي كانت تتبع القوات المسلحه، قوه مسانده انحرفت عن مسار القوات المسلحه، اخذت منحى اخر وتتحدث ترهب بما لا تعرف. وقائد المجموعه دي اسمه ناجي عبد الله كده ورقمه العسكري كده، لكن الزول ده احنا حنقدمه لمحاكمه حسب قوانين القوات المسلحه. يا واحد ست عندك حلين، يا تعترف انه تابع لوزاره الدفاع حتحاسبه بالعسكريه اللي انت قلتها دي، يا اما تقول انه مواطن مدني سايب يفتح البلاغ منه وزير الداخليه، النيابه العامه وزير الداخليه، دار تفتحوا فيه بلاغ في المواطن، وقف في مواطن قال انا ما مع امريكا. انت مشكلتك معاه شنو؟ انت بتتجرسس للامريكان كمان؟ زول قال ما مع امريكا، انت مالك وماله يا برهان؟ انت مالك وماله؟ انت مالك وماله؟ قال لك هي ترتدي زي عسكري، وانت والناجي ده ما من ظهر من 23 لابس زي عسكري، عرفتوا حسي؟ انا مشكلتي شنو هسي؟ مشكلتي هسي انه الجرصصه دي في مقابل انك تكون في حاجه. يعني هسي احنا عندنا السيد موسى هلال مرق له اسبوعين وصل لحد الدبه الحمد لله والامور طيبه. السيد موسى هلال قاعد مع الناس اللي رجعوا من الفاشر المواطنين، وانت يا موسى ما المفروض تقعد مع المواطنين في المعسكرات ديل. الناس اللي رجعوا من وين؟ من الفاشر، من باب نوسة، نزحوا من كردفان، ديل النساء والاطفال. الرجال كلهم في الميدان، انت قاعد مع النسوان تسوي شنو يا موسى هلال؟ والله جينا نرتب، خلاص ما رتبتها اسبوعين خلاص يا موسى. لقيت البرهان ولا لسه؟ قابلت البرهان ولا لسه ما قابلته؟ سؤالنا الاول، قابلت البرهان؟ قابلت اداك سلاح ولا لسه؟ ما اداك بنزين؟ ما اداك؟ اعمل لايف، افرش مصلاتك يا موسى هلال، افرش شالك يا موسى هلال، الناس بتجيك. افرش الشال حقك. السودان ده كله حيقف معك عشان ارجع مستريح. دار تيجي تقعد مع النسوان مثلا في معسكر العفاض يعني يا موسى، ولا دار تسوي شنو؟ ما عندك قوه قاعده في الدبه طوالي، قوتك دي اصلا ما كانت في المعارك، قوامه كبير دور تشارك، قاعد تسوي شنو انت؟ المعسكر ده ما فيه حاجه غير تصوت عصيده وعدس، ما في حاجه. انت ما عندك اي حاجه، ما في راجل قاعد هنا. ابناء المعسكرات دول كلهم اما استشهدوا في الفاشر او في باب نوسة او في المتحركات بتاعت كردفان حسي، وتحركوا مسهلا. انا اشوف الجرصصه بتاعت البرهان لامريكا واسرائيل، اقول خلاص المتحركات تحت شغاله، بتعملوا في شنو هسي انت؟ ولا حاجه. هي الامارات المحاصره الان الليله طيارات نزلت في نيالا، امداد شغال للميليشيا، وشفت الفيديوهات بتاعت التاتشيرات اللي دخلت. انا بس بعاين انتوا بتسووا في شنو انتوا؟ ما الشاهد عندكم؟ ودخلتوا مع السودان ده في متاهه بسبب علاقتكم مع ايران. وين المسيرات الايرانيه اللي ادوه كلها؟ طيب ما هسه احنا في الفتره اللي فاتت مصنفين بسبب علاقتنا مع ايران يا برهان، عشان ادوك مسيرات. وين هسه قاعد تسوي شنو؟ الليله الدلنج بيهاجموا فيها يا برهان تاني هانا. ما تتحرك تمشي يهجليك، اتحرك القوات ده امشي استرده مستريحه، تتحرك الجيوش دي مات المتحرك الاول يمشي المتحرك الثاني، انت تتحرك. لكن انت هسه قاعدين، انا بقيت المنظر بقيت ما شايفه، المشهد انا شايف انه انتوا اخليتوا الفاشر، وشايفكم هسه اخليتوا باب نوسة، وبعد شويه اخليتوا مستريحه، وكردفان اصلا خليتوها، والقيادات اللي فيها مرقتون جبتوهم في العفاض، وقاعدين يضربوا في العصيده والبليله. موسى هلال قاعد مع المواطنين والمواطنات النسوان بيضرب في موسى ما عالجوه خلاص. امشي انت في شنو؟ انت زعيم، انت ما حتتك يا اخوي. اذا عالج باقي علاجك في التاتشر، يعني انت جاي تسوي شنو؟ انت قعدت مع البرهان خلاص انتهى الموضوع. ما خلاص عرفنا ان الدعم السريع خش مستريحه، حنسوي لك شنو يعني؟ زي ما خش بيوتنا، خش القياده العامه، هاتك اي حته خشها خلاص. تاني نسوي لك شنو؟ قول لي يسوي لك شنو؟ وين القوات المشتركه؟ الليله احنا بنتكلم عن الفاشر لا 6 شهور، يعني لو قدرت تعمل امداد ولا اعداد ولا قدرت تعمل تدريب من الاول، بتسوي في شنو انتوا ناس المشتركه؟ والله شغالين في الميدان. انت شغال في جنوب كردفان، الفاشر ودارفور دي، دخلت الاولى هنا قلنا وين؟ كردفان.
من شمال كردفان خطوتين بتخش جوا دارفور. حسي في جنوب كردفان ده الليله فيه هجوم على الدلنج، والقوات بتاعت الدعم السريع انسحبت طالعه فوق كاوده، ما مشيتوا كاوده، خلاص عرفناكم رجعتوا كادوغلي، ما حتحشونا يعني، فهمنا انكم رجعتوا كادوغلي. اهو بعدين اتفضل. بدل نكون احنا متحركين حسي في الميدان وبنحسن في معركتنا، الليله احنا توجه لنا سهام ان عندنا علاقه مع ايران، ما لاقين فرقه يضربوا بها السودان. مش الناجي ده اداهن الفرقه، الناجي ده محله وين؟ محله الترباس، اصله ما في 2 3، محله الترباس. لكن ده ما غلطه، ده غلط القياده. الناجي ده صرح كم مره، اكثر من 11 تصريح ضد القوات المسلحه وبيجيب لنا لبش. ده الناجي عبد الله. هسه انا كنت بتكلم مع بتاع البراء قبل الاسبوع اللي فات، لسه هو بكاوي فيني وبيتحدى فيني، بقول له يا مصباح تصريحاتك ده حتاخد، احنا ما عندنا مشكلتها ما مصنف يا مصباح، لكن جوده قائد قوات الجزيره وقائد مجموعه الصندوق الاسود الزعيم جوده ما تصهر معه. ليه؟ لانه المقاومه الشعبيه يا مصباح ما تصنف لنا ارهابيه، انت ما مصنف والبرهان مصنف، ما تصهروا معه. مشى ولا اشتغل بيه، مشى قاعد معه. هسي جوده ده حيصنف معاك هو خلاص الاتحاد الاوروبي، يبقى حتضرب المقاومه الشعبيه. الحال بتعملها دي يا مصباح ما تقول لي عناد، ما كلمناك بالراحه، ما ركوب راس يا مصباح. هسي انت حتضرب لنا المقاومه. بالمناسبه صنفت البراء، صنفت قوات المشتركه، صنفت الجيش، المقاومه الشعبيه اللي هو المواطنين العزل اصحاب الحق، اذا صنفوا الموضوع ده مشكله كبيره. المشهد اداونا الحجه دي منه، انت مشيت ليه مجوده؟ انا كلمتك قلت لك ما تمشي له، كلمتك ولا لا؟ ما اشتغلت بكلام. حس انت بتقول انه، حس المصباح بيقول انه اذا ايران احتاجت انه احنا حنضرب في العمق الاسرائيلي، انت حتضرب في العمق الاسرائيلي بشنو؟ يعني عندك شنو يقدر يصل لحد اسرائيل؟ عندك عده بتصل لاسرائيل؟ حلو، كلام جميل. انا هسه ارجعك تخش السيطره، هسه تخش السيطره بالعده اللي عندك. العده اللي عندك دي مداها كم؟ من اسرائيل لحد السودان كم؟ 2700 كيلو، 3000 كيلو، تقطع البحر الاحمر سيافي. قدرت تفكها من وين انت؟ من بورسودان؟ حلو يا مصباح، هتقرب المسافه شويه. طيب جميل. المدى بتاعها 3000، يعني عندك واحده اقل من 700 كيلو، عندك عده اقل من 700 بتضرب في العمق وممكن تعمل تغيير استراتيجي وما تتشاف. الضيان ده اقرب هي ولا اقرب بيت اللحم ولا حيفا؟ اقرب الضيان. نشتري منك العده بتاعتك يا مصباح، جوز خلي لي اسرائيل اضربها في العمق وادينا 10% من اللي عندك، نشتريها هسي بالليل ده، هسي نشتريها. رجع لنا مستريحه، اضرب مستريحه. لا ما هو الكلام، ما احنا بنجي انت كلامك حيحسب. انت يا مصباح في مشكله، نفسك تكون زول عادي وتعبر عن الدواخل بتاعتك، لكن انت قائد المجموعه بتاعت البراء. امر سلكاكي ده واكتب بيان قول انا والله بستغيل، وتعال عبر قول كلامك ده، لكن كلامك بيتحسب يا مصباح ونتائجه حتكون وخيمه. وانا بنصحك والله، انا مقدر مجهودك وجهادك وصبرك وداعمك انا وداعم البراء، ما عنده مشكله، ما قاعد ادي السانه، وانا داعم لاي زول وقف مع السودان ده، ما قاعد ادي السانه. لكن حس الحركه اللي عملتها انت، شوف النتائج حتكون وخيمه كيف. كلامك شالوا ايدي كوهين. شوف انا الليله دي ضد الحاجه اللي انت قلتها، وضد الحاجه اللي قالها ناجي، وضد الحاجه اللي قالها البرهان. أنا لا يمكن أفرط في سيادة الأمة وسيادة الشعب السوداني، وكلنا نشتغل جوارسيس لكوهين والرد في أمريكا. ما بنعرفهم، ما بنعرف الناجي، ما بنعرف المصباح. احنا لا، أنا ما بعمل كده، أنا أرجل منهم كلهم. أنا ما بقبل الحاجة دي ولا حتجرصص لكوهين، وحرد على كوهين بالمناسبة، وحرد على الكيان الصابوني، وحرد على إسرائيل، وحرد على نتنياهو، حرد عليهم رد واضح. احنا والله يا اخي لا بنقبل دنيه في ديننا لا في دنيانا، وانا سوداني والله. هتعملوا لي شنو يعني؟ طلقه وبعدين بس تاني في شنو؟ ما بجي سوق الامه وبخضعها. القياده العسكريه تكتب تقول ان احنا ما بنعرف الناجي، ما بتعرفوه، ما دافع عليكم في بحري، ما دافع عليكم بالكاكي بتاعته في الجزيره، لما قواتك المسلحه عرضت يا برهان، لما انت الجيش بتاعك ده القائد بتاعك انسحب،
ديل الاسلاميين والمجاهدين اللي انت ديل لسه كنت ما بتعرفهم، لما كانوا بيصرحوا التصريحات دي بنقول لك سكتهم، ابيت تسكتهم لانه كان عندك مصلحه معاهم خاد منك. حس مصلحتك معاهم انتهت، قضيه تقول للامريكان وللاسرائيليين انا ما بعرف الناجي، لا بيتعرفوا بالحيل. والناجي ده كان بيشيل سلاح بيجيبه من وين؟ اذا قلت السلاح اللي كان بيشيله الناجي ده بيهربوا براو، يبقى هو فعلا الكيزان كانوا حاكمين السودان وحاكمينك. اذا قلت كنت بتدي له، معناته تدي له بورق رسمي، ناكره مالك حسي عشان ترضي امريكا. الناجي ده محله الترباس، هيمشي الناجي يمشي الترباس، مصباح ذاته كلهم نتحقق معاهم، ما تفلتوا لنا كلام سهل. لكن تجي تقوم ترضي في الجماعه تقول انا ما بعرف الناجي، لا بيتعرفوا بيتعرفوا بالحيل، حاضر له معسكرات ودعم ومسلح. هتنكر كده، قول المجموعه دي تابعه للقوات المسلحه، قول مجموعه الناجي تابعه للقوات المسلحه، وشذت عن خط القوات المسلحه وخطاب القوات المسلحه باللوم، وحنفتح فيهم بلاغات بناء على الاجراءات العسكريه. ايوه، لكن نكرانك لهم ده حتخلي القحات يطلعوا الفيديوهات، والله ما حنمشي ما نعرف، اقسم بالله العظيم حنتركب ركب ما حنمشي ما نعرف. ده من الحيوان اللي كتب البيان ده من الحيوان اللي كتب البيان ده. هسه القحات يطلع لك فيديوهاتك مع الناجي محل تمشي ما تعرف، حيثبتوها انه عندك علاقه. هتسوي شنو بعد؟ هتسوي شنو؟ تقول شنو في اللحظه دي؟ مدخلنا في المتاهه ليه؟ طيب نعمل شنو؟ تقولوا الناجي كان مع القوات المسلحه قوه مسانده، شذ عن خط القوات المسلحه وسياسه الدوله الخارجيه مما يعرضه للمحاسبه القانونيه، وهو الان قيد الاعتقال والمحاكمه. نقطه، عربي، انتهى بس. لكن ما بنعرف ولا بتعرفوا، ما شفناهم قبل كده لا شفتهم. وتاي زول يخدمكم ويديكم الدم وقلبه وروحه تمتصوها يا برهان وتصلوا حتتكم بعدين تجدعوا يا اخي شغله ايه؟ كل مره تنجوا الجره يا اخي، كل مره يا اخي عيب، اخجل. انا داير ارد على السيد كوهين اللي بيجرصصيه البرهان ده. حس وينه؟ أنا بيان كوين ده أول حاجة قال عاجل القيادي بالحركة الإسلامية الناجي عبد الله يهدد الرئيس ترامب بتدخل الإسلاميين في معركة برية مع إيران وضد أمريكا. الإسلاميين في السودان المتغلغلين في الجيش يعلنونها صراحة دون نحن مع إيران، ما شبعت من شر إيران وذيولها يا عرب. أول حاجة إحنا عندنا رد لكوين، إحنا عندنا في السودان ده سيادة ما بتخضع لأي زول، حتى الرئيس حقنا ده سيادتنا دي عارضة اشتغل ضدها بنطلع نرد له ولا يستطيع. عندنا حرب وجودية. المسألة بتاعت إثارة البروباغندا وين يا ترامب ولا السياسي السوداني وإن السودانيين يا ترامب، الجرصة بتاعتك دي يا ايدي كوهين ما حتفلك، ما حتفلك في حاجة. كل التقارير وصلت ترامب عنده مبادرة شغالة في السودان بالتعاون مع المملكة العربية السعودية، مع التعاون مع القاهرة، التعاون مع السودان، التعاون مع رؤية السودان في الحل. ترامب مشرف وعارف الموضوع ده. فالجرصة بتاعتك دي انه ناجي عبد الله قال انه ناجي عبد الله داير يقف مع ايران، احنا ما لنا وماله، احنا ما لنا وماله. الناجي عبد الله داير يقف مع ايران، ما يقف مع ايران، ما لنا وماله. ناجي عبد الله ما قيادي في القوات المسلحه، انت براك قلت قيادي في الحركه الاسلاميه، عندك عليه حاجه مش له يا كوهين. هسه انت مشكلتك مع ناجي شنو؟ يعني هسه انت الحركه الاسلاميه دي كلها ما غلطت الا بس انها وقفت مع ايران؟ عندك شنو على ناجي تاني بس عشان وقف مع ايران؟ فاحنا بنقول لك كوهين مساله السياده حقتنا
دارين تبرروا بيها او دار تبرروا فشلكم في السودان ومشروعكم الفشل عن طريق الامارات، فكل ما تلقوا فرقه هسه انت بيركبوا فيك في تل ابيب، ما تمشي تشوف موضوعك هذا. ما لكم ما في السودان ولا ما في السودان، واحنا في السودان ده كله ضدكم طبعا، ما ضدكم ساي كمان دين عديل، يعني احنا ضد الكيان بتاعك ده دين راسه عديل، دين ما عندنا معك شغله، ما فيش بلمنا، والتطبيع ده مصالح بيننا وبينك في مرحله مصلحه، اصلا احنا لا حلين ليك ولا ماشيين معك، والمصلحه دي ذاتها والزول اتطبع معك حس يعرف انه ما في فايده، ما سمع كلام الله قال له لن ترضى عنك، هو قال لا انا ماشي ارضيهم، ماشي ارضاكم سنه 20 لليله دي ما شفنا لهم حاجه، لليله دي حاجه واحده ما شفنا، الله قال له ما تمشي، الله كلم البرهان ده والرئيس قال له ما تمشي ما برضى عنك، البرهان قال لا انا بمشي، مشى وين؟ مشى لاقى في يوغندا. تخيل اول دوله تنصب للسودان العداء منه يوغندا، الدولة اللامة المعارضة حقت السودانيين منه يوغندا، الدولة اللي عملت مؤتمرات ضد السودان وعملت حكومة بديلة منه يوغندا، موسفيني عمل لنا شنو؟ حرك قوات ودخلها لحد السودان، ده الحتة اللي مشى قاعد فيها البرهان مع رئيس الكيان وعمل التطبيع. الله قال له ما تطبع، لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى، برهان قال بيرضوا، لو رضوا الامور بتمشي، قلنا لو خير عديل لو زل المصلحة وراح مشى زول مسحوا لك بالواطة حس ومسحوا بها بالواطة زمان، عملوا لك شنو يا برهان؟ ولا اي حاجه، هسه تشغل لهم جرصص في بلدك، اللي بيتكلم في ايران جيبوا لنا سنجري احنا بتعرفوا ما بتعرف ان اجي يا برهان، اجي يا بنات امي، اجي يا بنات امي، لا يا برهان، نكران في رمضان انت عليك 6 يوم قضى 6 يوم عديل، ده ما كذب يا برهان، انت كذاب اقسم بالله كذاب. قال احنا ما عنده علاقه بالجيش، ما عنده علاقه بالجيش، بيسلحها منو كان؟ بيجيب السلاح ده منو؟ التاشيرات الراكبينها دي مرخص الجيش، ادي يا اخواننا ده تجيب لنا كفوه نكروا، والله انت عليك قضى 6 يوم، ده ما كذب، تقضي 6 يوم ده لو صايم يعني، واصلا انتوا قصوا في وزاره الدفاع صايمين تكتبوا بيان زي ده بتخجلوا؟ افطر عديل، افطر عشان تكتب حاجه زي الناس، انتظر الفطور يجي، ما تصوموا تاني قاعدين فوق ديل في القياده، ما تصوموا لا ما تصوموا، لا تسألينا نزلة الكلب دي شنو ده؟ فقام داير ردك ايدي كوهين طلعوا بيان داير خافوا، اسمع ايدي كوهين كتب شنو؟ والله كتب قال القيادي خلاص نوريه انه احنا بنعرفه، اكتبوها، شوف رئيس الاركان راضي، شوف وزير الدفاع راضي، شوف البرهان راضي، نزلوها لهم، ايدي رايك شنو؟ قلنا لك ما بنعرفهم ذاته، ما بيعملوها كده، انت الزول ده ما ثابت الادله بتعرفه، قول الزول ده كان معانا وخلانا، قول الزول ده حنعمل له محكمه، لكن ما تنكرها برهان، ما بكره حيطلعوا لك الادله والفيديوهات، والله ما حلتمشي ما تعرف، قسما بالله ما حلتمشي، وانا ما بطلع برد لك ولا بدافع لك ولا عندي لك اي حاجه، اطلع دافع عن نفسك يا زلمه، تنكروا عديل كده، اجي طيب السيد كوهين الحاجة الغريبة انه كوهين بيتكلم عن تغلغل الاسلاميين في الجيش السوداني، كوهين الجنسه اسرائيلي محتل، ما عنده بلد ولا اصل ولا عنده اي حاجة، بيتكلم عن التغلغل الجيش الاسلاميين في الجيش السوداني، القاعدين جوا السودان جنسهم سوداني، اللي يشكي منهم الشعب السوداني تشكي منهم الحكومة، انت علاقتك شنو؟ انت اللي بتتكلم عن خروقات، وانت هسي الليله بتتكلموا عن اختراقاتك للمملكه العربيه السعوديه ومحاوله تفجيرات في السعوديه وفي قطر، زي ما امبارح واحد من صبيان العالم كتب قال الاسلاميين دايرين يفجروا السفاره الامريكيه، دي هو الاسلاميين ما شايفين السفاره الامريكيه في الخرطوم؟ هي فيها شنو السفاره الامريكيه في الخرطوم؟ ما فاضيه ما فيها حاجه، ما البعثه لسه ما جت، بعثته ما قاعد سايمه باني، فداير يحشروا الموضوع عشان يجيبوا اللبش للسودان. شوف الجرصصه كلهم خطهم واحد، واللي بيكتبوا في الكلام ده وبيسيوا في الدوله برهان باين لهم،
ما بينكروا، ما بيشيل منهم جوازاتهم، ما بيشيل جوازاتهم. اي زول يأذي السودان البرهان ما بيشيل جوازه، اي زول يأذي السودان البرهان ما بيشيل جنسيته، لو يطلع عليه ويتباهى قدام الناس انه احنا. ايه رايكم بالله في الجرصصه دي؟ الله جرصص كبير، كبير الجراصصه اقسم بالله جد. لكن جي واحد قال لنا والله يا اخي عندي موقف سياسي ما بيتماشى مع البرهان، قال لي لا لا جردوا لي من الكاكي بتاعته، جيبوا لي، جيبوا لي هسي بس. كوهين زعلان. احنا بنقول لك انت يا برهان، بنقول لك كوهين سياده السودان دي احنا ما بنقبل زول يجي يقرر لنا فلان اللي يخش ولا فلان ما يقعد ولا فلان اخترق. خد اسرائيل دي اخترقت الدنيا كلها، اخترقت الكيانات، اخترقت الجيوش، اخترقت اي نظام. انتوا قاعدين بدون رضا اسرائيل ده هسي؟ دي كراسيكم دي كما اسرائيل مأمناكم بتقعدوا انتوا؟ ما ده اختراق. بيتكلم عن الاختراق، هو قدر يصل ايران ويفجر الرئيس حقهم خامنئي ده، عليه من الله ما يستحق واسوأ منه ذاته. ما ده اختراق. هو جاي يتكلم لنا عن انه الاسلاميين اخترقوا الجيش الشنو؟ الاسرائيلي؟ لا. الجيش البريطاني؟ لا. الجيش الامريكي؟ لا. طلع الجيش السوداني. انت ايش دخل امك؟ نعم انت ايش دخل امك؟ الوصايه دي جبتها منين والبجاحه دي؟ المفروض يتردى لمنه، يتردى لكوهين تقول له سياده السودان لا نسمح انه زول يورينا نحكم بلدنا كيف ولا نقرر جيشنا كيف. ما بيقدر طبعا. ما بيقدر. لا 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 ما بيقدر. من الراجل اللي فين بيقول الكلام ده؟ اجي تخليهم للصواطه والجرصصه بس، خليهم للجرصصه، حكومه جوارصصيه. لا رئيس وزراء بيقدر، لا رئيس مجلس سياده، لا وزير دفاع، لا وزير اعلام. ما ترد على التافه ده تقول له يا وزير الاعلام، قول له احنا السودان ذو سياده، لن نسمح انه زول يقول لنا جيشكم مخترق ولا ما مخترق، وترمي علينا البلاوي وتحاول تدخلنا في ابتزاز. ابتزاز مقابل الاعتراف بدوله الكيان. بيبتزوا فينا، بيبتزوا فينا. هسه ده كله ما مخطط شغال فيه خالد السيلك الايام اللي فاتت. برهان ساله قدر يقول له حاجه البرهان؟ واحد قال لنا تنبذوا الليله وبكره تطبلوا له. واحد تاني كتب قال القطيع خلف القطيع. يابا امشي يا اخي، انت بتاع حمدوك، امشي يا اخي، امشي بتاع سيدو، امشي يا اخي، امشي قطيع يا اخي. ولا اقول لك حاجه، خليها ذكرني يا بتاع ديسمبر في العيد ارد لك انت والماك ده. ننبذوا، احنا كمان ما بننبذوا، ما كان زمان جابكم وبتشكروا بتين لما نعمل الكلام اللي بتاعنا، وبتنبذوا بتين بننبذوا لما نعمل الكلام حقكم، لما تجيوا تعليمات ورقه صغيره نركبوا لما نفهم حاجه، وبتشكروا بتين لما نعمل كلام الشارع وكلام العقل وكلام الدين وكلام الرجاله. هسه القوات المسلحه كلهم قاعدين ما بيسووا في اي حاجه، عينوا هديك دقلي وديك الدلنج وديك اللبيط تستباح. مسيرات القاعده عندهم جابوها من ايران ما قاعد يشغلوها. تفتكر ليه؟ ما لانه بيستجيب في كلام المشغل، لكن انت ذاته معاه يا ديسمبري. قال ديسمبر سلام، ديسمبر سلام شفتها وين انت؟ قال لي صرفه فطرته تدينا عصير ولا ايش؟ تصوت لي ليمون. طيب فهو الآن كوهين والمجموعة اللي معاه بتدخلنا في إنها تعمل لنا مغايضة اللي هو ابتزاز المواقف بالاعتراف. هسه كوهين ده لو سمع تحت قالوا له احنا هنعترف بإسرائيل وهنعمل معاه علاقات تجارية وكده، بكرة الصباح يجي يقول لك لا الجيش السوداني نظيف، الجيش السوداني ما فيه إلا زي جراصيص ديل
عرفتها؟ الجيش السوداني كويس، الجيش السوداني ما ناي. فهي عمليه بتاعت ابتزاز مواقف قصاد الاعتراف بالدوله حقتهم، وما كانت عندهم اي مواقف ضدنا، فبيخلقوها باصات، بيخلقوها ببلاده يعني، ببلاده. الحاجة الثانية هي تغريدة ساخرة. طبعا احنا اللي بيقولوا كوهين نتنياهو بنخطوا في باب الكوميديا، وده الناس يعني ديل الدعامة الأوائل قبل ما نكون بنكره الدعامة ونعرفهم. فالجيش المعرضين الحقيقي ده اللي بيبكوا يصرخوا اليوم كله ديل، فهمتها؟ فدول كانوا الدعامة الحقيقيين، دول مسخرة. العالم كله بتلقى تصريحاتهم بيضحكوا فيها، لكن الناس ما بيقدروا يضحكوا طبعا. هسه انا بنزل التغريده بتاعت كوهين دي بضحك فيها، لكن والله يا جماعه دي وين ناس تريد ان تذهب به الى الزين؟ ما بيقدروا، فراستهم دي فينا احنا بس. اول حاجه اللي بيمشي فيه كوهين انه بدخل في ترامب ويستعدى فيه على السودان. احنا بنقول لترامب، بنقول لكوهين، الناس اللي ما عارفه قيمه استقرار السودان على المنطقه وقيمه استقرار السودان الفعليه على العالم، وانها مدخل لافريقيا، وقدر ما السودان ده حس يتجهجه كلكم بتتجهجهوا، ما فيكم زول اصلا ذاته حيستغر، ما فيكم زول حيستغر. واحنا اي كفوه تحصل في الكوكب ده خير ولا شر، السودانيين دول عندهم بقى علاقه كده، ربنا جعلنا كده. هسه الموضوع بتاع ايران وامريكا امسكوا وفرتقوا، حتلقى السودان ده في طرف جزء من الموضوع. ليه تسلحوهم؟ ليه تقيفوا معاهم ضدنا؟ ليه تسلحون ضد الامارات؟ حيتلقى الموضوع ده احنا فيه. بنقول له احنا استقرار السودان والجرصص اللي بتعمل فيها كوهين دي لترامب، استقرار السودان ده اثره على استقرار المنطقه واضح. وحسي احنا اللي بيعمل فوق الشعب السوداني وقيادته والجيش لاستقرار الدول دي، ده حاجه بدون ثمن. انتوا مرتاحين ما عارفين احنا بنواجه فئات خطر، عشان انتوا تستغروا ما يتنقل لكم الاذى وتنقل لكم الضرر. لكن هو داير يمشي يفتنا مع ترامب. بعدين ترامب ما محتاج جرصصتك. ترامب ده ما قاعد في مكتب القياده السودانيه دي من الصباح بيتمم عليهم. عملت شنو؟ والله ان انا متحرك ده اللي انا ما يمشي. بتلقاه طوالي يقول لك عندنا تضريبات هنا والميدان. قال لهم ترامب بيرجعوها لك زي الترتيب. فلان ده ادوا لي وبيديه، فلان ده ما تحاسبه، ما يحاسبه، ما هو قاعد معاه ومنتظر جرصصتك انت يا كوهيل. بعدين احنا لو عندنا رساله لترامب قاعدين نقدمها لمحمد بن سلمان ولي عهد المملكه العربيه السعوديه بيوديها يعني. فانت خف اللقافه، اقول خلي اللقافه يا كوهين الخكري. احنا بندافع عن القوات المسلحه كمؤسسه قدمت ما قدمت من تضحيات، قدمت ما قدمت من تضحيات. والناس اللي بتتلاعب بدماء القوات المسلحه، بتاريخ القوات المسلحه من الطرفين، احنا بننبههم وبنحذرهم. الناس اللي بيسيئوا للقوات المسلحه وبيجيبوا لها الكلام في صمت خشومه، من الليله نتادب ونفهم الحاصل. دار تتكلم اي كلام، احنا ما عندنا مشكله، اي مواطن حر في رايه، دار يقف مع ايران، الدار يقف مع اسرائيل، الدار يقف، ما تلبس لنا اي زي يدل على الحاجه دي او انك تمس القوات المسلحه. الناس اللي في القياده بتاعت القوات المسلحه لما تحصل لكم حاجه ما تتكبكبوا، ما تقدر تقول انا ما بعرف الناجي، انت بتعرفه يا اخوي. هسه انت ورطت روحك زياده، لو اثبتوا لك انك بتعرف الناجي دي كارثه، لانه انت معناه نكرت الناجي، وقت نكرت الناجي معناه الناجي بيعمل في غلط، وقت بيعمل في غلط انت قاعد معاه 3 سنه لشنو؟ فالزول الحيوان اللي كتب البيان ده جزء من الدوله العميقه اللي بتشتغل ضد الجيش اصلا. هنيجي كنا داير نتكلم عن ابي احمد والاستهداف الاثيوبي وتعدي على
شوف هسه اثيوبيا دي عدت على السودان رسلت مسيرة. الجيش قال لها شنو؟ هذا تعدي السافر وسنذهب الى الامم المتحده. ولما جه هنا في الناس اللي بيحاربوا ما بنعرفه، ما بنعرفه، النهج ما بنعرفه، المجموعه المعاون ما بنعرفها. طيب اثيوبيا ما بتعرفها؟ اثيوبيا ما دقتكم مسيرات، ما تعملوا حاجه. لا انت كده ما حسوقنا للحرب واحنا ما قدرنا نمشي، خلاص ما تمشوا حرب اثيوبيا، نخلص اللي عندنا دي. طيب خلصوا اللي عندكم دي. ها الفاشر مشيتوا؟ لا. مستريحه مشيتوا؟ لا. بابنوسه مشيتوا؟ لا. هجليج مشيتوا؟ بارة مشيتوا؟ لا. ما احنا دارنا نخلص حربنا ده حتى نبدا مع ابي احمد. وانت فاهم استراتيجيه ابي احمد صرف؟ ايوه فاهمه، داري شد الاطراف. واحنا بدري قلنا 6 شهور 7 شهور اللي فاتت قلنا ما عندنا شغل تاني في دي غرب السودان، حينقل استثماراتهم دي ينحربون، حينقلها في شرق السودان. فاهمين؟ احنا فاهمين. طيب ما تتموا اللي عندكم دي؟ لا. ما احس احنا طبعا بالنسبه للمينو يعني موقفكم شنو؟ البنزين سعره حيزيد، الغاز سعره حيزيد. 1 2. انا ما دار الشائم ولا دار اقول للناس، الناس اللي في الخليج اسمعوا العربي ده، انا بكره حاجي افصل لكم المشهد كامل يعني برؤيتي انا. يعني انا شايف شنو وشايف الاصلح لكم شنو. الناس اللي بيقولوا هسه ده صرف سايق الناس بالقطيع، انا من سنه 2019 بتكلم عن موضوع الدعم السريع والناس تستعيد وكده وما في زول يشتغل به. جينا في الثوره بتكلم عن حمدوك وكنت ضده طبعا. يا اخواننا حمدوك ده حسي والناس اللي اختطفوا في ثورتنا في الاول احنا ماشيين خلاص، الناس الشارع داير. اخواننا الناس اللي عندهم متطلبات كل الناس يقول لك صرف سايق القطيع. جه حمدوك في النهايه بقى دعامي، والجواسيس دول كلهم دعامه. ما اشتغلت به، ما اشتغلت به. هسه ده قال لك سايقك بالقطيع، قلت لك الحرب ما اشتغلت به. عملوا مشروع راجعين، انا عملت لك هسه انت لو ما كنا راجعين احنا وبدينا ناسسها ما كنت بتيجي تلقى لك حته تخد فيها كراعك. اشتغلنا لك راجعين النواه البذره الاولى صح؟ انا سايقك بالخلا برضه. اسمع العرب اللي بقوله لك ده، اسمع العرب اللي بقول لك فيه ده. الخليج ده في المرحله القادمه ما عندك فيه مستقبل. ايران قاعده تستهدف البنيه التحتيه حقت البترول، المشاريع دي دايره كم سنه عشان تبدا ترجع نفسها؟ كم يعني؟ كم سنه؟ الضربات اللي في ارامكو دي ايران قالت احنا ما ضربنا، الكيان الصابوني بيكون ضربها، لكن بغض النظر عن ضربتها ايران او ضرب الكيان الصابوني، السعوديه عندها القدره انها تعرف الصاروخ ده بيجي من وين ولا داير درس عصر، لكن ما بتقدر تتكلم ولا حتقدر تتكلم. اتهموا لها ايران، خلاص ايران هي عارفه ضربوا منه. طيب البنيه التحتيه حقت البترول ده عشان تستعيد السعوديه محتاجه فتره قدر شنو؟ البنيه التحتيه حقت البترول اللي في قطر، البنيه التحتيه حقت الامارات محتاجه فتره قدر شنو؟ منو الاسي يجي يقول لي الخسائر خسرتها الخليج قصاد الخسائر خسرتها ايران شنو؟ فزول عارف؟ عمل لي جدول بتاع مقارنه. ايران خسرت شنو؟ ايران اسي في المعركه دي خسرت شنو؟ خسرت الفقيه حقها، الفقيه بتاعها ده عمره 86 سنه، وده سيستيمون بالمناسبه. وانا اصلا اؤكد وابصم انه هم اللي اغتالوا براون 86 سنه 87 سنه، عندهم سياسه جديده طوال استلم فقيهم ده قالوا الثاني، ما كلها تصفيات عندهم. بس انا ما بثق في الجماعه دي، الجماعه اللي بيطعنوا في ربنا وبيطعنوا في النبي صلى الله عليه وسلم، بيطعنوا في ده الجزم، ما بثق فيهم على كون الموضوع ده عاملينه هون ذاته. لكن تعال شوف الخسائر خسروها اهل السنه والجماعه المسلمين حقيقه. خسائر دي انت عشان تطلع من المعركه دي محتاج 10 سنين ترتب اوضاعك، ما عندك تاني في استقرار الحته دي. اسمع العرب اللي بيقولوا لك ده، والموضوع ده ماشي متأزم وكاتم اقتصاديا، ما مقصود ده حرب عالميه تاني ولا هرمجدون ولا لا، موضوع ده السنه والمسلمين بس. اسي انتوا امريكا خسرانه شنو؟ ضربوا لها قواعد البناء منه، الفسيليه دي بناها مين بالمناسبه؟ نعم القاعده اللي بتضرب فيها ايران دي بانيه تميم ملك قطر ده. القواعد اللي في السعوديه دي والفي فجيره دي قواعد بنوها العرب دي نفسهم بقروشهم، قاعده 2 مليار، قاعده مليار 300 بحجه انه امريكا تيجي تحرسهم. حلو. هسي محمد بن سلمان ده وبن زايد وتميم قبل 5 شهور دفعوا لترامب 5 تريليون دولار، 5,000 مليار دولار، 5 تريليون دولار يعني 5,000 مليار دولار، يعني 5 مليون دولار. فاهم؟ تجيب 5 مليون
تجيب 5 صناديق، 5 مليون صندوق، كل صندوق فيه $1,000,000. 5 تريليون شال منهم. هسه جو قالوا له يا اخي دارين دفاعات، قال لهم ما عندي. دارين صواريخ عشان نضرب بها ايران، قال لهم ما عندي. ابى يديهم. البدائل قدام محمد بن سلمان شنو؟ يمشي روسيا صعبه، ما حيقدر طبعا. يعمل حلف مع الصين برضه صعبه، يجيب عده من وين؟ هسه عشان يقدر يوقف الرجم بتاع ايران. لو محمد بن سلمان دخل في السيناريو ده بتاع انه يمشي يضرب ايران، حيحصل شنو؟ الحشد الشيعي في شمال المملكه العربيه السعوديه حينزلوا له. الحشد الشيعي حينزلوا له، والحوثي من جنوب اليمن حيدخل له. بريا كده محمد بن سلمان ما بيقدر يعمل حاجه لايران، حيسكت ساي، حيشوف تعليمات المملكه العربيه السعوديه امريكا رايه شنو. فهمت؟ فهسه هم ما عندهم صواريخ مضاده يدوها لقطر ولا الامارات ولا للسعوديه، ما عندهم. ما تسمع الكلام ده، ما عندهم يجيبوها من وين؟ امريكا قالت لهم ما بديكم، وهم عنده دافع لها مقدم. هسه ما المفروض اصلا يقع صاروخ واحد جوا المملكه. وين صواريخك المضاده الاعتراضي؟ هو بفك له شاهد مسيره كلفتها $3,000. محمد بن سلمان مشتري التوماهوك ب $15 مليون. فلس به في اليوم لما نفك له رشقه فيها 50 مسيره و50 صاروخ. محمد بن سلمان الحياه اللي بيخسرها خرافيه. ومو المشكله انه ترامب قال له ما بديك. نهايه الموضوع ده شنو يا اخوان؟ هي حرب وخنق للسنه. الشيعة بيجاي واليهود بيجاي. ما موضوع تتحالف مع منو ما تتحالف مع منو. في النهايه انت اللي بيخسر منه. هسه انتوا حتتغير حياتكم وحتتشكل. الناس اللي هسه بتتكلم عن الطاقه ومصادر الطاقه عشان تعيد الاستثمارات، مضيق هرمز ده حيفتح بيتين. مضيق هرمز وتصدير البترول والغاز، الناس بتفتش في بدايلها، والبدايل الارخص بعد ده. الموضوع ده يستمر يومين 3، ما في سني تاني في الخليج ده بيفهم حاجه. الراي شنو؟ طيب الراي ده من احنا هسه احنا جاهزين بنتكلم مع العالم بكل وضوح وشجاعه، ما عندنا شيء تندسنه وما عندنا مصلحه مع زول. انا بقول للشعب السوداني ابيت تسمع كلامي في الفاتن، اسمع الجاي ده، ما حتخسر حاجه. عيد ترتيب اوضاعك في السودان، ابني حساباتك في السودان. تعال نصلح اللي عندنا ده، سياسات الدولة، إجراءات الدولة، تعالوا نصلحها. الليلة كنا بنشغل فيديو للبوشي قبل أسبوعين بيقول الناس ما ترجع لأنه المسيرات. قلت له إيران حسي فيها مسيرات، إسرائيل فيها مسيرات، قطر فيها مسيرات. شغلت له كلامه الليلة. البوشي بيقدر يقول حاجة عن المسيرات بتمنعكم العودة؟ مطار الخرطوم تعال بالبص يا أخي، أرجع بيتك أبدأ أسس معانا. تعال نتكلم عن سياسات الدولة الاقتصادية دي كلها طبعا محابة ومصالح. كلهم جايين طبعا، كلهم جوارسس من كبير ولا اصغر زولفين، كلهم جوارسس، كلهم شغالين باسماء شايفينهم بيجيبوا في اصحاب المصالح وبيحفظوا في اصحاب المصالح الجزم والخونه. تعالوا اقيفوا في حقكم يا اخوان. تعالوا نشوف اللي بيبيع في البلد دي وبيبيع في ثرواته. الليله بدون سبب البرهان شايف اردول بيتحاوم لي بالمجلس التشريعي. يعني اردول ده اي حته يمشي فيها بجزمته النظيفه دي فيها تحت دم. اي حته مشي فيها اردول فيها تحت دم شهيد، مصاب، مغتصبه، دموع، لكن ماشي بيبشر ليه تدعي لو انت حقك وزاره البرلمان ده انت ومناوي عملتوا شنو انتوا؟ هسه مناوي انت بتحرك لك قواتك انت واردول ده ومعاك البرهان ده، مش استرد لي الفاشل. بعدين انت عايز تقول لي مجلس تشريعي؟ انت كمان بالذات يا مناوي ده مجلس تشريعي الا تعملوا في الفاشل. حقك براك انت، بس انت ده بس براك انت واردول. اردول ده اللي يعملوا معاك في الفاشل. او مش اوصل الفاشل افتح اول حاجه. اللي بتعملوا فيه ده شنو يا برهان؟ يقول لك لانه الناس اللي اخذوا موقف. خليني اخذوا موقف. الدار يزعل يا اخوان، احنا ما خالتكم ولا انا سايبكم. اي زول في البلد دي دار يزعل، ما دار يمشي في الشغل ده عديل، اللي تفكفك يا اخوان. ما عندنا لكم حاجه، احنا ما عاملين لكم عمل ولا رابطينكم ولا دار نشوف ميتينكم ذاته. اللي بيسووا فيه ده بالمناسبه في توقيت زي ده احنا هسه مشغولين بالاهم والاكبر. دايرين نشوف الجدول بتاع العمليات ده يبدا لينا يا اخوي، لانه انا شايف تراجع وبيع وخيانه وتغيير مواقف. بس البرهان نكر كل المجاهدين اللي معه وقال ما بيعرفون. خلاص يلا تحرك لنا يا سيد برهان، تحرك لنا الفاجر دي بدون مجاهدين وبدون قوات مسانده. تحرك، ده ما شغل الجيش بعد ده. وانت اذا شغلك ما قادر عليه خليه وامشي يا اخوي.
برا القياده دي بنلاقيك بنشرب معاك جبنه وبنحبك واي حاجه، يبقى في شغلتك انت ما قادر. واحنا الكلام ده ما بننتظر به نهايه رمضان. اللي اتفرض فيه الجهاد والقتال والموت والانتصارات والهزائم كان رمضان ما جديد علينا الصيام فيه. انت ما غالبك الشغل في رمضان وخد اجازه امشي طيره يمشي محلنا مرطب يا اخوي، خلي غيرك يشتغل. ما كله دقيقه تقضى لنا تهميد وتقضى لنا تخميد وتقضى لنا تغبيش، فاطر هنا وفاطر هنا وفاطر. خلاص عرفناك صايم خلاص يا اخوي، ويتحرك لنا جيشنا ده كل يوم والتاني. احنا منتظرين عقوبه، منتظرين انسحاب، منتظرين فصيل يطلع حردان، منتظرين زول يتمرد. يا اخوي ما تحرك الجيش ده، حيستشهدوا ما يستشهدوا، هم عارفين نفسهم ماشيين يستشهدوا. فاحنا حنيجي نتكلم عن ابي احمد، حنتكلم عن المرحله القادمه، المشروع المفروض يطرح لاداره الدوله استرداد الحقوق. هسه عندكم فرصه يا برهان وانتوا اللي معاك تكونوا انتوا ذاتكم الحكومه القادمه المنتخبه، تجيبوا حق الناس شالوا الدعم السريع والامارات. لانه انت لو ما عملتوا كده بيجي زول بيجيب حقنا من الدعم السريع والامارات ومنك انت ذاته. والله جد